الأخوة الأعزاء، أسعد الله أوقاتكم. يعني اليوم بدي أوجه شكر لموقع تيك توك، لأنه يعني حذفوا الفيديو، الرسالة اللي أنا نزلتها، مع أنه بجهل ليش. يعني أنا مسؤول عن كلامي وعن رسالتي، بس اللي الشكر ليش أنا هون عم أشكر موقع تيك توك، لأنه أنا هالأمور هاي متعود عليها من زمان كثير، من عشرات السنين. المخابرات السورية لما بدهم يعاقبوا واحد غير الحذف بيقولوا تعال اشرب قهوة. بقى تيك توك ما عزمتني على القهوة، فأنا ممنون لهم وشكرا لهم. ونحن عم نأدي رسالة، سواء حذفوا ولا ما حذفوا، رسالتنا بدنا نأديها. وكل الاحترام للأخوة والأصدقاء، وشكرا.